هستيريه، هذه في حاله هستيريه، حاله هستيريه وكتسب في رجل الامن، حاله هستيريه وكتسب رجل الامن، يعني هازه معها سكين من الحجم الكبير. يعني كيف ما كتلاحظوا معنا الان غادي يتم النقل ديالها من طرف رجال الامن. يعني الان في هذه اللحظات غيتم النقل ديالها من طرف رجال الامن، يعني هازه معها واحد الجنويه من الحجم الكبير. يعني شوفوا معنا العربده اللي دايرة هنايا وسط الشارع العام. يعني سيارة نجده التحقت برجل الامن اللي قام بهذا التدخل هذا وقام باعتقال هذه السيدة هذه اللي هازه معها واحد الجنويه وكتهدد حياة المارة والحياة ديال المواطنين. كيف ما كتشوفوا هي في حاله هستيريه، يعني الشرطة القضائية حتى هي حضرات في عين المكان مشكورين، وهزه معها السكين من الحجم الكبير. رجع الله اخويا الله. الان كيف ما كتلاحظوا غادي يتم النقل ديالها في هاد اللحظات، يعني تم التوقيف ديالها من طرف عناصر الامن مشكورين، ودايره روينه وسط الشارع العام وكتهدد المارة. سيارة الامن التحقات في هاد الاثناء برجل الامن قام باعتقال هاد السيدة هادي اللي كتهدد المارة والحياة ديال المواطنين. جنويه هازه معها جنويه، هي حضرت العين المكان مشكورين. يعني سكين من نوع عموديه كانت هازه معها وكتهدد حياة ديال المارة وحياه ديال الناس والمواطنين. يعني هي فعلا في حاله غير طبيعية. سكين من نوع موديه من الحجم الكبير. يعني شوفوا معنا هاي الموديه، وهي كانت في حاله غير طبيعية. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما تنساوش الاخوان تشاركوا التوقيت ديالها من طرف عناصر الامن. شكرا. يعني مشكورين رجال الامن تابعين لمنطقه انفالي كيقوموا بهذه التدخلات الجبارة وهذه التدخلات البطوليه. يعني الان غيتم النقل ديالها لمركز الاستمرار تابع.